واسمع، 40000 فرانك داير البارح كيكذبوا علينا. كاين المليح 40 فرانك المليح. 400 درهم. علاش كيقولوا 80 درهم البارح؟ كذوب كذوب. خاص شي واحد، شوف، خاص شي واحد يكون كاين يدخل هنا هو اللي يولي مكلف بهذا الشيء. اليوم كندير 170. يخرج ويعود ويشوف. كندير 170 درهم، مع الصباح طلع 6000 ريال زادوا فيه. مشى الحوت ملي جات الوزيرة راه كان الحوت، ملي مشات الوزيرة مشى مع الحوت. شي طالع عليه الدم، كلشي كاعي. الحوت اليوم صابح قليل، البارح كانت الوزيرة كان الحوت موجود، اليوم صابح العكس داير. اليوم بوري البارح كان داير 100 درهم، 11 فرانك، 12، اليوم صابح داير 3000، 3400، 4000. ما بين البارح واليوم 200 درهم، 150 درهم مزيوده. السردين ما كاينش كاع بصفة نهائيه. قال لك الحوت كاين كاين، ما كاين لا سردين لا والو، كاين عز الزبل ديال الحوت هو اللي كاين لداخل. كنتمناو من الوزيرة المنتدبه تجي يوميا للسوق باش الحوت هو يكون موجود، يكون انتظام يوميا. راه كيمشي النظام، كيمشي كلشي معاه. خويا دابا انا جيت معطل باش ناخذ الحوت. الحوت بعدا داير 27 الف فرانك، بحال لي 280 ريال من هنا من بلاصتو. ومن كتوصل للبلاصه فين كتبيع وتشري كتقول لك المراة شحال، كتقول لها 300، كتقول لك راه هو 100. الناس باقا ما عارفاش هادشي، حيت كاينين الشناقه دابا هما اللي مطلعين الحوت. و 300 دري غتقول 300، حيت عندك البركة في الحوت الاخر، الحوت الابيض مول السردين راه كتبيع به الحوت. لا ما مقادش، كاين 20000 فرانك، كاين 27000 فرانك. وهذوك اللي شادين دوك اللوبيات اللي شادين هنا الكاميوات، سمعتيني خويا، كيقول لي حوت مليح. البارح جات سعادة الوزيرة هنا، ملي جات كذبوا عليها، ما قالوش ليها الثمن الحقيقي ديال الحوت. الثمن الحقيقي هو داير 300 درهم، بحال دابا اليوم 7000 ريال، وما كاينش، كاين الحوت قديم خايب، فهمتي. الحوت اللي مزيان هو اللي كان اللي قبل ما تجي الاستاذة خبوه، فهمتي، هذاك خبوه. المهم الاستاذة ملي جات قالوا لها راه الحوت داير 4000، بينما الحوت داير 6000 وما كاينش بحال اليوم. السماسيره مأثرين على السوق، خصهم يحيدوا الشناقه، يخليوها سميتو، خصهم يخليوها فهمتيني، خصهم يديروا واحد مكلف يبيع الحوت للناس كاملين والله. الحوت راه ما مقادش، 25، 30، 20 السردين. اما الحوت الاخر راه قليل شويه. كروفيط راه مرة يطلع 1700، مرة 800، مرة 900، ما مقادش، كل نهار ونهار. البارح بعنا ب 80 درهم السردين، اليوم 5000، على حساب، ما مقادش. مرة تبيع 260، 240، 2 دراهم، درهم في الكيلو، ما كتفوتهاش. هذا راه هنا كيتقدى ب 60 درهم، 65 درهم بالجمله، 70 درهم، 60 درهم، وكيخرج من هذا كيقول لي كروفيط راه 40 درهم. ما يمكنش، 16 كيلو، 18 كيلو ديال الكروفيط. كاينين بزاف ورا ال marché كامل سماسيره، marché كامل، marché كامل، marché كامل راه عامرين هما. السوق راه مرة طالع مرة هابط، ما تفهم والو. فهاد شنو غنقول لك؟ لا اله الا الله محمد. السردين خصو خويا ب 30000 فرانك، 6000 ريال. ماشي السماسره، هذوك السماسره تما كياكلوا الخبز، كاين السماسره اخرين مدرقين ما كيبانوش. ايوا ضروري ما كايناش الشناقه، هما اللي كاينين، هما اللي حاكمين اي بلاصه، الشناقه هما اللي حاكمينها. جيتي البارح هنا؟ ميت هنا وحنا.